هل صبري رحيل ولا عبد الله السعيد؟ هي عدلة صبري، وعبد الله السعيد بيقول له يا كابتن الله يخليك عد ال10 ياردات. هياخد انذار عبد الله السعيد لو وصل الاعتراض. لو السبراي موجود وكان حطها كانت بقت سهله جدا، ومش عيب على فكره ان يقول له عد ال10 ياردات. وقفه صبري رحيل بتقول يمكن هو اللي يشوط. صبري رحيل شاط صبري، مش معقول، مش معقول. جون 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 رمضان صبحي، الولد الشقي رمضان صبحي قبل النهايه بدقيقتين فقط لا غير ينجح انه يسجل للنادي الاهلي الهدف الاغلى، الهدف الاهم. حلوه قوي الضربه الثابته، كان لها فعل السحر، جت في العارضه وقعت، ما طلعهاش دفاع الاتحاد السكندري، توصل مره تانيه رمضان صبحي يسجل، يسدد، يهدف للنادي الاهلي. جون في الوقت الصعب، جون في الوقت الضايع. مع الاهلي يا باشا ما تقدرش تغمض عينيك، مع الاهلي ما تقدرش تغمض عينيك. رمضان صبحي في اللحظات الاخيره واحنا بنلملم اوراقنا يقول لك لا معايا، استناني يا حبيبي، استناني لحد النهايه. يقدر، بصوا ادي التسديده الحلوه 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 من صبري رحيل تصل الى الولد الشقي رمضان صبحي، يهدف في الثانيه الاخيره، في الدقيقه الاخيره من اللقاء. حاول معاها علي فرج، لكن نجم اللقاء رمضان صبحي في الثانية الأخيرة، في اللحظة الأخيرة يسجل الهدف الأوحد في اللقاء. رمضان صبحي تسديدة ولا أحلى ولا أجمل ولا أروع من صبري رحيل، والمتابعة والإصرار. ورمضان صبحي في الدقيقة 93 يقدر يسجل هدف الفوز، هدف